السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ لاباس؟ هيا هذه هي الدخلة تاع الرمشي، نسيت باش نصور لكم plaque الاولى. هذه هي الرمشي، جات occasion. انا الحين عند هذاك اللي يقطع الكلاسات، نوريكم كاش واحد ما يعرفش وين، نوريكم وين جاي. هذه هي الرمشي، ولاية تلمسان، 28 كيلو على تلمسان و 114 كيلو على وهران. الرمشي 114 كيلو. نرخصو الشروع ديالك نوريكم وين. هذا جا فيديو سير نمشي باينة ما فيهاش. على سبيطار طاري تاع البيس هادي الا كاين حاجة تاع البيس منو droite la gauche، نكملو tout droit ما ندورو لا هكا. طاكسيات، هاي الطاكسيات تاع الطاكسيات صفرين ها راهم على la gauche، نتوما تزيدو تكملو. مانيش عارف الى هاد الدورة ولا نزيد نكمل ساعة دوك نوري لكم. واه هادي شوف شكون هي هادي الفوقانيه، دوك ندور مع هادي ونشوف الا مشي هادي نزيد نكمل لكم ليش. الله اعلم. الثالثة شيباني جاي هذاك ضل الخضرة، هو انا نشوف كاع الولايات يجوا عنده مامو في الدار الخضرة. ها هنايا الله يشافيك الله يشافيك، ما سمعنيش كاع. هذا هو هنا على السكنة الخضراء، هنا اللي يقطع عقل. دوك نكمل الدور نعاود نولي عنده. نعم انا كاع مساكين الله يشافيهم. هنا في دار الخضراء ساهله، كي تدخل الرمشي باينة. الغاشي اليوم نهار حتى وزهرك يفوت تجي الغاشي يجو كاو في الولاية كاع تشوف les matricules. نعاود نكمل لكم غير دوره هاكا في الرمشي و نخرج على طريق كبيرة.